كده حساب حضرتك 200 جنيه. حبيبتي انا اسف قوي بس انا مش معايا فلوس تكفي. ولا يهمك يا حبيبي، انا هدفع ما تقلقش. اتفضلي. انا اسف ان انا احرجتك في المحل بس انتي عارفه ظروفي. لا طبعا ما تقولش كده، انا عارفه ان انت لسه مش لاقي شغل وان انا لازم اقف جنبك. بكره هتعرفي انا معايا كام في حسابي اللي في البنك. حاولي ما تتصدميش. انت مش محتاج تشرح لي اي حاجه يا عمر، انا كده كده حبي ليك مش هيتغير. لا طبعا مش هسيبه يا ماما، حتى لو معاه نص جنيه برضه مش هسيبه. استني بقى يا ماما عشان الرقم هيظهر. يا رب ما يطلعش معاه رقم قليل قوي عشان ما يتكسفش قدامي. نعم 50 ايه؟ ده انا مش عارفه اقرا الرقم اصلا. لا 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 لا، دي اكيد غلطه، اكيد هم كتبوا لي فلوس واحد تاني بالغلط. عمر اسراء ظهر لك الرقم؟ ايه ده؟ العربيه الفراري دي بتاعت مين يا عمر؟ دي بتاعتك، انا جبتها لك هديه. بجد؟ انا برضو عايزه افهم انت كدبت عليا ليه؟ انا هشرح لك كل حاجه. انا خبيت عليكي عشان بحبك. والله وخليتني احاسب على الاكل في كل مره نخرج فيها عشان بتحبني برضو؟ يا شيخ ده انت خليتني ادفع لك ايجار شقتك لمده 6 شهور. انا عارف انك استحملتي عشاني كتير وصدقيني انا هعوضك عن كل ده. طب وانت عملت كده ليه اصلا؟ عشان كنت بختبرك. بتختبرني ازاي يعني؟ انا مفيش بنت حبتني او قربت مني الا عشان الفلوس، وانا كان نفسي ولو لمره واحده بس ان بنت تحبني عشان نفسي، عشان شخصيتي زي ما انت عملتي كده يا اسراء. بس انا خلاص هعوضك، واول حاجه هعملها ان اوريكي بيتي الحقيقي اللي هيبقى بيتنا قريب. بتهزر؟ انت عندك KFC في البيت؟ ايوه وفي فرع الماكدونالدز في الدور اللي فوق. خلاص سامحتك. ثواني يا حبيبتي هرد على التليفون. براحتك براحتك. هو انا بحلم ولا ايه؟ ايه ده؟ اسراء انا كسبت صفقه مهمه جدا. طب وانت متضايق ليه؟ اسراء انا في حاجه مهمه جدا كنت مخبيها عليكي. انتي في خطر، ما ينفعش تقولي لاي حد مهما كان مين اني مليونير. ليه يعني؟ عشان انا عندي اعداء كتير وهيحاولوا يوصلوا لفلوسي باي طريقه. طب والناس دي ممكن تعمل فيا انا حاجه؟ معرفش بس احنا لازم ناخد بالنا كويس. انتي لازم توعديني دلوقتي يا اسراء انك مش هتقولي لاي حد انا معايا كام. خلاص خلاص، انا مش هقول لاي حد ايا كان مين، بس انا ليا عند حضرتك فلوس كتير قوي، وبما ان معاك مبلغ زي ده فانا عايزه فلوسي دلوقتي. اكيد طبعا، خدي الفيزا بتاعتي اشتري بيها اللي انت عايزاه. اشتري اللي انا عايزاه؟ ايوه. انت متاكد؟ ايوه بس اهم حاجه ما تقوليش لاي حد. اسراء وحشتيني قوي. غادة انت كمان يا حبيبتي. هو خطيبك فين صحيح؟ عادي يعني في الشغل. ليه؟ اخيرا لقى شغل. ده انت كنتي صعبان عليا قوي، ما كانش بيشتري لك اي حاجه خالص. لا وكمان كنتي بتصرفي عليه. على فكره بقى هو بيشتري لي كل حاجه، وكمان هو اكبر مليونير مليونير، وكمان هو اكبر مليونير مليونير. جبتي كل اللي نفسك فيه يا حبيبتي؟ ايوه اكيد طبعا. برضو مش كفايه، خدي انا جبتلك السلسله دي هديه. الله حلوه قوي. ايوه يا غاده عايزه ايه؟ عايزه اقولك ان كلها نص ساعه وكل الناس تبقى عارفه انه حبيب القلب مليونير. الاوردر وصل يا فندم. تمام. حسابك كام؟ لا ما هو مش انت اللي هتدفعي الحساب. اما نشوف بقى حبيب القلب ممكن يضحي بالفلوس عشانك ولا لا. اسراء انت ايه اللي مصحيكي لحد دلوقتي الساعه 3 الفجر؟ انا مش اسراء، ولو عايز تسمع صوتها تاني هتحول لي 10 مليار جنيه دلوقتي حالا. ايه قدامك 5 ثواني عشان تقرر، والا لا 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 هحولهم لك. خلاص حولتهم، دورك انك تخليني اكلمها. عمر انا اسفه، انا اللي قلت لغاده مش مشكله يا اسراء، انا كنت عارف ان ده هيحصل فعملت حسابي. فاكره السلسله اللي انا اديتها لك هديه؟ ايوه. دي مش سلسله يا اسراء، ده جهاز تعقب. سلم نفسك، المكان كله محاصر. انت موهوبه قوي، ما تنزلي الفيديو على يوتيوب بقى. يا بنتي صعبه قوي انك تنجحي على يوتيوب اصلا، بعدين اكيد مفيش حد هيتفرج على فيديوهاتي يعني. الشورت فيديوز بتاعتي جابت مشاهدات عاليه قوي على يوتيوب، انا مش مصدقه. اخيرا وصلت لدرع ال100,000 سبسكرايبر. هو انت هتفضلي تصوري بموبايلك ده؟ لسه ما حوشتش تمن الكاميرا الجديده، بس اطمن هحوش تمنها قريب قوي. اسراء انا بحب فيديوهاتك قوي، ممكن نتصور؟ اكيد طبعا. ماما درع ال1,000,000 وصل. بابا ممكن دلوقتي استخدم جزء من ارباح اليوتيوب واجيب الكاميرا اللي انا كان نفسي فيها. جات لي فكره لونج فيديو، هقوم اصورها حالا. عاملين ايه؟ كيفكم؟ شو اخباركم؟ هيبقى عندك 3 قنوات، كل قناه فوق ال1,000,000 سبسكرايبر. بقول لك ايه، انا هنزل فيديو على اليوتيوب حالا، وانتوا كمان تقدروا تعملوا كده. وازاي بس يا شبر ونص تطلع اجمد مني؟ الله، انا طول عمري كان نفسي في اخت توأم عشان تروح مكان الامتحان. لا يا اسراء،
انت لازم تختاري اخت اصغر منك. ليه يعني؟ عشان ماما نفسها في بيبي صغننه. بس انا مش نفسي. اختاري اللي بقولك عليه والا الشبشب هيزغرط عليكي. لا خلاص الشبشب لا. هاي مفكراني ما عنديش شخصية. انا هختار الاخت التوأم. طمنيني يا سامية، الدكتور قال لك ايه؟ للاسف مش حامل يا احمد. اسراء انت اخترتي اخت اصغر منك مش كده؟ انا بصراحه مش فاكره، انا كنت صغيره جدا لما اخترت. بس بما ان لحد دلوقتي ما ظهرليش اي اخت توأم يبقى اكيد يا بابا انا اخترت الاخت الصغيره. عندك حق يا اسراء. خلاص يا سامية ما تزعليش، ان شاء الله تبقي حامل قريب. اسراء الحقي، البنت الجديدة اللي جت المدرسة شبهك بالظبط. مش هصدقك يا زياد عشان انت طول عمرك مفكر ان منى زكي هي حنان ترك. براحتك. براحتي طبعا. انا اسفه. ايه ده؟ انت ازاي شبهي كده؟ اسراء عامله ايه؟ انت عرفتي اسمي منين؟ انا عارفه ان اللي هقولهولك مرعب، بس انا توأمك. توأمي؟ انا كنت بدور على اهلي الحقيقيين بقالي سنين واخيرا عرفت الاقيكوا، فطلبت من العيله اللي بنتني انها تنقلني المدرسه بتاعتك وجيت عشان اشوفك يا اختي يا حبيبتي. طب انت على فكره انا اسمي كارما. ابعدي عني، انا مش عارفه ليه بس انا حاسه ان انا مش مرتاحه لك. ليه بس يا اسراء؟ ارجعي يا شاطره من الحته اللي جيتي منها. انت كنتي غلسة قوي مع اختك يا اسراء. ما تقوليش كلمه اختك دي، هي مش اختي وبعدين دي اول مره اشوفها. اصلا هي ملهاش ذنب، انت اللي اخترتي يبقى عندك اخت توأم. انا رأيي ان انت تديها فرصة يا اسراء. بابا وماما هيحبسوني في البيت لو عرفوا ان انا اخترت اخت توأم. دول بقالهم 5 سنين مستنيين اخت اصغر مني. احسن لي ان هي تفضل بعيده عني. بقول لك يا زياد، شفتوا موبايلي؟ لا هشوفه فين؟ شكله وقع مني لما كارما خبطت فيا كده. حلو قوي، اليوم كمل. انا هفتح. وده مين اللي جاي في ميعاد سبونج بوب ده؟ اسراء، كارما، انت ايه اللي جابك هنا؟ انا مش قلت لك ترجعي من مكان ما جيتي؟ جيت علشان اديلك موبايلك يا اسراء، اصل وقع منك يوم ما اتقابلنا. انت ما ينفعش تجيلي البيت. اسراء، مين على الباب؟ يا ماما ده بتاع الدليفري. دليفري تاني يا اسراء؟ انا هوريكي. لا يا ماما ما تجيش، امشي بقى. ايه ده؟ انت مين؟ ماما انا كارما بنتك التانية. انت اخترتي توأم يا اسراء؟ ايوه بصراحه انا اسفه. مش عايزه اسمع صوتك، فاهمه؟ ارتحتي؟ امشي بقى. انا كنت همشي بس عربيتي عطلت، ممكن ابات عندكم النهارده؟ كملت. تقدري تحطي حاجتك هنا. شكرا يا اسراء. كارما بقولك ايه، ما تزعليش انه اهلي ما رحبوش بيكي، اصلهم بقالهم 5 سنين مستنيين اخت اصغر مني وبعد ما انتي ظهرتي احلامهم اتدمرت. ما تخافيش، انا مش زعلانه، شكرا عشان خليتيني ابات. العفو. كارما يا كارما، هي مشيت ولا ايه؟ ماما شوفي. مش عايزه اشوف وشك تاني، فاهمه؟ انا؟ ايوه. ليه؟ اطلعي بره بيتي يا كارما. انا مش كارما. بطلي كدب، احنا كشفناكي وعرفنا ان انتي بتنتحلي شخصيه اسراء. ايوه يا ماما، انتحلت شخصيتي من ساعه ما جت. يا بنت الكدابه، كفايه كدب يا كارما وقولي الحقيقه. هي اللي بتكدب عليكم. هتطلعي بره ولا اتصل بالبوليس؟ ماشي انا همشي. زياد الحقني، النهارده كان اوحش يوم في حياتي. انت هتصاحبيني ولا ايه؟ احنا اصحاب اصلا. بصي يا كارما، اسراء حكت لي كل حاجة وقالت لي انك هتيجي وتكلميني وتعملي نفسك اسراء. لا يا زياد، انا اللي اسراء. وانا المفروض اصدقك؟ طب هي كارما تعرف ان انت كنت بتحب البت ساره وانت في تانية ابتدائي؟ طب تعرف ان انت عملتها على نفسك وانت في 6 ابتدائي في امتحان العربي؟ ما تتعبيش نفسك، هي كمان قالت لي انك سرقتي موبايلها وانك هتيجي تقولي لي معلومات عني عشان اصدقك. مفيش فايده. مستر انا اسفه على التاخير. امشي من هنا يا كارما، دي مش مدرستك، دي مدرسة اسراء. انا اسراء. اسراء قاعدة على الديسك بتاعها هناك اهو يا كارما. انا هثبت لك، انا كتبت الواجب. انا مش لاقي الكشكول، اكيد كارما خدته من شنطتي. كارما على مكتب المدير حالا. نعم يا مستر. انت ايه اللي جابك مدرستنا يا كارما؟ ما تقوليش يا كارما، انا مش كارما. اهدي بس، انت متعصبة ليه؟ عشان اختي الشريره سرقت مدرستي واهلي واصحابي ومحدش راضي يصدقني. لا لا لا، انا مصدقك طبعا، بس انت لازم ترجعي مدرستك. مدرستي ازاي يعني؟ ما هي دي مدرستي من ساعه ما اتولدت. طب انا هوريكي صورتها يمكن تفتكريها. طبعا مدرسه كارما، ما انتوا مفكرين ان انا كارما. شكرا يا مستر. يا ماما ارجوكي افتحي، انا عايزه اتكلم معاكي. كان عندك حق ان انا ما اختارش الاخت التوأم واختار الاخت الصغيره، انا اسفه. وانا مش عايزه اسمع منك حاجه يا كارما. انا اسراء، ازاي اثبت لكم اني اسراء؟ لو مفكره نفسك اسراء تعالي، انا هعمل لكم انتوا الاثنين اختبار الاسراء. ماشي. السؤال الاول، ايه اسم قناه اسراء الجديده؟ قناه تجارب اسراء. صح. السؤال الثاني، ايه اكتر اكله اسراء بتحبها؟ مكرونه بشاميل. السؤال الثالث، انهي رجل من رجلين باباكي في صباع زياده؟ اليمين. انت بتضحكي على ايه؟ عشان بابا ما عندوش صباع زياده. شاطره يا حبيبتي. شكلنا كده يا كارما لقينا اسراء الحقيقيه. معلش يا كارما، كان لازم تذاكري حياه اسراء اكتر من كده. انا اسفه قوي يا اسراء يا حبيبتي ان احنا ما صدقناكيش، بس كارما كانت مقنعه قوي، ارجوكي سامحينا. انا السبب يا ماما، عشان ما سمعتش كلامك واخترت اخت توأم بدل اخت صغيره.
شكرا انك ما بلغتيش عني البوليس. شكرا انك هتغوري من وشي وتريحيني منك. انا بصراحه كنت جايه اطلب منك فرصه تانية يا حبيبتي يا صرصوره، انا توأمك وانتي بصراحه لازم تديني فرصه. انت مفكراني هبله يا بت مش كده؟ مفكراني هبله وهتعرفي تسكعيني على قفايا تاني وتقولي تاني انك اسراء؟ لا يا حبيبتي انا مش هسمح لك. ماشي، انا هخليكي تندمي على اللي انتي عملتيه يا اسراء. انا هوريكي، هخليكي تتمني بس ان انا اسيبك في حالك. سلام يا كارما. ما تقوليليش يا كارما، انا اسراء. اسراء ما شفتيش موبايلي؟ على الجزامه. فين؟ ما انا قدام الجزامه اهو مفيش حاجه. انا لسه شايفاها على الجزامه. يا بنتي مش موجود. طب لو جيت وجبتهولك؟ ماشي تعالي وريني هتجيبيه ازاي. عملتي كده ازاي؟ قلت لك انا على الجزامه. اسراء ما كانش ما موجود. تندهنيش تاني. يا اسراء افهمي. نور انت هتلعب لعبه لو سمحت يا ماما؟ لا طبعا يا اسراء، انت مجنونه، دي لعبه مرعبه وخطيره جدا. طب انت تعرف انه اللي هيكسب فيها هياخد 10 مليون جنيه؟ طب انت تعرفي ان اللي هيخسر فيها هيموت، عشان كده مش بيخشها غير 6 بس. مالكش دعوه، انا عايزه العب. اسراء لا انت كده هتموتي. لا مش هموت، انا هبقى غنيه. اهلا بيكي في اللعبه، انت والخمس متسابقين التانيين هتعيشوا في البيت المسكون ده لحد ما تموتوا كلكم، وواحد بس اللي هيكسب 10 مليون جنيه. ماما متحمسه جدا انها تشوفكم. اهلا بالمتسابقين الحلوين، انا ماما. اللعبه سهله، اعملوا اللي هقولكوا عليه هتعيشوا، خلفوا اوامري هتموتوا. ربنا يستر، انا بقالي 10 ساعات واقفه. لو سمحتي يا ماما ممكن اقعد؟ لا مش ممكن. لو سمحتي يا ماما ممكن انام اليوم كله؟ ايوه ممكن. اسراء تاكلي معايا؟ شكلك يا عمر نسيت تسأل ماما قبل ما تدي اسراء اكل. انا اسف جدا، ممكن تسامحيني يا ماما؟ لا مش ممكن، باي باي. لو سمحتي يا ماما ممكن اصحى بقى؟ ايوه ممكن. لو سمحتي يا ماما ممكن اكل؟ ارجوكي انا ما اكلتش من 20 ساعه. لا مش ممكن. لو سمحت يا ماما ممكن اشرب؟ لا مش ممكن. لو سمحتي يا ماما ممكن كوبايه شاي بس تبقى سكر بره؟ ايوه ممكن. يا ماما ارجوكي ممكن اشرب؟ لا مش ممكن، بس انت صعبت على ماما يا زياد. ممكن تاكل بجد؟ شكرا. بس هتاكل احر اندومي في العالم. ارجوكي لا، ده حراق جدا وانا عطشان قوي. انت بتقول لماما لا يا زياد؟ لا انا اسف ما اقصدش. اسراء ادي لزياد طبق الاندومي بالهنا والشفا. لو سمحتي يا ماما زياد بيتخنق، ممكن اساعده؟ لا مش ممكن. باي باي، كده فاضل 4 متسابقين بس. لو سمحتي يا ماما ممكن نروح الحمام؟ مزنوقه قوي يعني؟ قوي. ايوه ممكن. شكرا. اسراء خضتيني يا بنتي، انت بتعملي ايه هنا؟ عايزه اسالك عن حاجه مهمه قوي. في ايه؟ انت مش ملاحظه انه ماما بتفرق ما بيننا وبتحب المتسابقه رقم 3 اكتر؟ دي بتوافق على اي حاجه بتقولها. ماما بتراقبنا يا غبيه. مش هتراقبنا واحنا في الحمام يعني، ما ينفعش تعمل كده. لا بتراقبنا، حتى جربي اساليها اي حاجه كده. ماما هو انا لازم اسال قبل ما اخرج من الحمام؟ ايوه طبعا. شفتي؟ لو سمحتي يا ماما ممكن اخرج من الحمام؟ لا مش ممكن، وبما انك بتشككي فيا مش هتخرجي من الحمام طول عمرك. انا كده هتخنق، حرام عليكي. انتي بتقولي لماما لا؟ ايوه بقولك لا، كفايه قرف بقى. هتوحشينا والله، باي باي. لو سمحتي يا ماما انا بقالي 3 ايام صاحيه، ينفع انام؟ لا مش ينفع. طب ساعه واحده بس. لا مش ممكن. ممكن انام انا نص ساعه يا ماما؟ لا مش ممكن. طب ممكن انام انا اليوم كله؟ اليوم كله؟ ايوه ممكن. طب ممكن انام انا يا ماما؟ لا مش ممكن. ده مش عدل، انت بتخلي المتسابقه رقم 3 تعمل اي حاجه هي عايزاها. عندك حاجه تقولها يا متسابق رقم 2؟ ايوه عندي. لو سمحت يا ماما ممكن اعرف هي المسابقه دي عادله ولا لا؟ ايوه طبعا ممكن تعرف، بس بعد ما تموت. لا ارجوكي انا ما خالفتش اوامرك، انا بس بقولك ان كده مش عدل. متسابقه رقم 6، انت شايفه ماما عادله ولا لا؟ ايوه طبعا عادله جدا. حلوه قوي، يبقى انا هديكي شرف انك تموتي المتسابق رقم 2. ايه؟ لو سمحتي يا ماما ممكن ارفض ان انا اموته؟ لا مش ممكن. ارجوكي لا، انا نفسي اعيش. انت مش فاهم حاجه، لو انا ما عملتش كده احنا الاتنين هنموت. متسابقه رقم 6 تنجز شويه والا. خلاص انا اسفه. نسيت. باي باي. شطوره يا متسابقه رقم 6، ماما فرحانه بيكي لو قوي. سمحتي يا ماما ممكن اعيط؟ لا مش ممكن. كده فاضل متسابقتين 2 بس، متسابقه رقم 3 ومتسابقه رقم 6. واحده هتموت وواحده هتاخد 10 مليون جنيه. لو سمحتي يا ماما ممكن اكل؟ لا مش ممكن.
لو سمحتي يا ماما ممكن انا اكل؟ ايوه ممكن. رقم 3، هي ماما عمرها قالت لك على اي حاجه انت عايزاها؟ لا. لا بصراحة. طب ده مش عدل. بس ماما عمرها ما قالت ان المسابقة هتكون عادلة يا متسابقة رقم 6. لو سمحتي يا ماما، هو انا ممكن انسحب من اللعبه بس اعيش؟ لا مش ممكن. طب انت مستنيه ايه؟ ما تخسريني واموت وخلاص وكسبيها هي، خليها تنفعك. بس كده عينيا، ثانية واحدة وهعللك مين الفايز ومين الخسران. ودلوقتي ماما هتختار الفايز وتموت الخسران. دلوقتي حالا؟ انا مش مستعجله على فكره، خلي ماما تفكر براحتها وتاخد وقتها. لا يا حبيبتي، ماما عارفة هي هتختار مين كويس قوي. متسابقة رقم 3. ايوه يا ماما انا الفايزة صح؟ لا مش انتي. باي باي. انت كسبتيني انا مش مصدقه. مبروك يا متسابقة رقم 6. نور. اسراء انت كسبتي في مسابقة لو سمحتي يا ماما. ايوه، انا مش عارفه انا عملت كده ازاي. انا مش مصدق ان انت عايشة وغنيه كمان. عاملة ايه يا متسابقة رقم 6؟ ماما حاسة انك ما شكرتيهاش كويس. شكرا. بس هي عارفة انت ممكن تشكريها ازاي. لو سمحتي يا اسراء، ممكن ماما تفضل معاكي طول العمر يا اسراء؟ نور الحقني، ماما بتجري ورايا. يا لهوي، هتديكي بالشبشب ولا ايه؟ لا يا غبي، مش ماما الحقيقيه، ماما بتاعت لعبه لو سمحتي يا ماما. هي ازاي خرجت من اللعبة؟ مش عارفه، بس هي طلبت مني انها تفضل معايا طول العمر وانا مش عارفه اعمل ايه. ارفضي طبعا، هي مش هتقدر تتحكم فيكي بره اللعبة كمان. ما انا خايفه لو رفضت حاجه وحشه تحصل. يا اسراء فكك منها وارفضي، دي جهاز كمبيوتر ملوش لازمة. عندك حق يا نور، انا فعلا جهاز كمبيوتر ملوش لازمة وما اقدرش اعمل فيك اي حاجة. شفتي؟ ها يا اسراء، قررتي؟ انا في حاجه لازم اعرفها الاول، انت ليه كسبتيني؟ انا مش رقم 3، دي كانت اكتر واحده بتحبيها طول اللعبه. ايوه فعلا انا بحبها، بس هي عمرها ما كانت هتموت حد عشاني زي ما انتي عملتي. انتي مخلصة لماما وماما عايزة تبقى مخلصة ليكي. ماما زهقت يا اسراء، قررتي؟ انا خارجه دلوقتي مع اخويا نور، لما ارجع هبقى اقرر. ما اعتقدش نور هيقدر يخرج معاكي. انت عملتي ايه في اخويا؟ وجود اخوكي كان بيضرك وماما بتخاف عليكي قوي. بس انا ما طلبتش مساعدتك. رد بقى يا نور. الو، ايوه يا اسراء، انا عمر صاحب نور. نور كويس يا عمر؟ للاسف لا، احنا كنا قاعدين كلنا بناكل وفجاه نور تعب جدا، كأن حد كان حاطط له حاجه في الاكل بتاعه، فاخدناه على المستشفى على طول. طب هو عامل ايه دلوقتي؟ الحمد لله احسن. احنا سألنا الدكتور وقال لنا انه لو عدى ساعتين وهو كويس هنقدر نخرجه عادي. الحمد لله. ماما، انت ما ينفعش تأذي اخويا ولا اي حد اعرفه مهما كانت الاسباب. ماما اسفة يا متسابقة رقم 6، ارجوكي سامحيها. لا مش هسامحك. شكرا انك كسبتيني اللعبه، بس مش هينفع تفضلي معايا اكتر من كده. ماما بتحبك قوي يا متسابقة رقم 6. لو سمحتي يا اسراء، ممكن تدي ماما فرصة تانية؟ لا مش ممكن، هتوحشينا والله. باي باي. نور. اسراء، الحمد لله ان انت كويس، انا كنت خايفه عليك قوي. ما تخافيش، اهم حاجه قلتي لماما لا ولا لسه؟ ايوه قلت لها. انا اسفه ان انا ما سمعتش كلامك من الاول، انا مش مصدقه انها اذتك. ولا انا والله مصدق، دي حته جهاز كمبيوتر ملوش لازمه. ايوه، مين حضرتك؟ انا جارتكم الجديدة وجبتلك هدية عشان ارحب بيكي. في حاجة ولا ايه؟ لا ابدا، بس صوت حضرتك شبه صوت حد كنت اعرفه. عموما شكرا على الهديه، بس انا نسيت اسال حضرتك، هو اسمك ايه؟ أنا. الله، اسمك حلو قوي، بس معناه ايه بقى؟ معناه ماما. طيب انا لازم ادخل حالا. الو. مع حضرتك مخترع لعبه لو سمحت يا ماما، متسابقه رقم 6 معايا؟ ايوه. احنا عندنا مشكله كبيره جدا، احنا مش لاقيين ماما. يعني ايه مش لاقيينها؟ ماما دي اصلا مش انسانه بجد، ذكاء اصطناعي، يعني ما عندهاش رجلين تهرب بيهم. لا، ما هو بصراحه بعد ما اللعبه نجحت احنا كنا بنعمل تجربه اننا نحط شخصيه ماما جوه جسم، شكلها كده خدت الجسم وهربت. طب وانا مالي بالهبل ده؟ مالك ايه؟ ده لو ماما لقيتك هتعمل منك بطاطس محمره. لا ما تقلقش، هي لقيتني بجد. طب ايه رايك تشدوا الفيشه بتاعتها؟ لا، ما هي لغت الفيشه وعملت لنفسها زرار وخدته وهربت هو كمان. طب انتوا هتوقفوها ازاي؟ بصراحه كده مش هنعرف نوقفها. يا لهوي. اسراء، يا اسراء اصحي. مين؟ انتي دخلتي هنا ازاي يا ست انتي؟ من البلكونة. ايوه برضو طلعتي ازاي؟ انا في الدور التاسع. نطيتي 9 ادوار؟ ايوه طبعا علشان اشوفك. الله. طب ايه رايك اعمل لك كوبايه شاي؟ ما هو مش معقول تجيلي البيت وما اعزمكيش على حاجه. طبعا ممكن. انتي بتعملي ايه؟ ولا حاجه، بصب الشاي. الو، البوليس مع حضرتك؟ انتي بتبلغي البوليس بعد اللي عملته علشانك؟ هاتي الموبايل ده. ماما ما كانتش عايزه تعمل فيكي كده، بس انتي شكلك مش فاهمه قد ايه ماما بتحبك. لو بتحبيني بجد سيبيني امشي. علشان اول ما اسيبك تستخبي من ماما؟ لا طبعا،
ايه اللي حصل لك يا اسراء؟ انت في اللعبه ضحيتي بكل حاجه عشان ماما ودلوقتي مش عايزه تكلميني؟ انا ما عملتش كده عشانك، انا عملت كده عشان اكسب. يعني انت ما بتحبيش ماما؟ ماما انت بتعملي ايه؟ ماما اختارت المتسابقه الغلط. باي باي. استني، انت بتحبيني مش كده؟ ايوه بحبك، بس في نفس الوقت نفسي اخلص منك. انا ما بقتش فاهمه حاجه خالص. بالظبط، عشان انت مش انسانه، عمرك ما هتعرفي تبقي ام، وعمرك ما هتفهمي مشاعر البني ادمين. ايوه يعني اعمل ايه يا اسراء؟ سيبيني امشي يا ماما. هو ده اللي الناس بيعملوه لما بيحبوا حد والحد ده مش بيحبهم، بيسيبوه يمشي. دي معلومات جديده خالص. ماما عرفت هي عايزه تعمل ايه. متسابقه رقم 6. باي باي. ماما انت بتعملي ايه؟ هقفل السيستم بتاعي خالص، هسيبك تمشي عشان بحبك. انت كان عندك حق يا اسراء، انا عمري ما هبقى مامتك ولا عمري هيبقى عندي مشاعر زيكم. بس انت دايما هتفضلي مامتي الالكترونيه. تم اطفاء السيستم. باي باي. باي باي. اسراء انت كويسه؟ هي ماما فعلا كانت حبساكي؟ ايوه يا نور، كانت حبساني. ماما فين؟ وديتي الجهاز بتاعي فين؟ حضرتك اللي صممت اللعبه مش كده؟ ايوه انا. فاكر لما قلت لي ان ماما هي الوحيده اللي تقدر تطفي نفسها؟ ايوه فاكر. هي عملت كده فعلا. انت بتقولي ايه؟ هي ماما فين بقولك؟ في الاوضه جوه. شا عمري. احنا كده اخيرا خلصنا من اللعبه دي خالص. اعتقد كده. ما تخافيش يا ماما، انا هصلحك وهنعمل لعبه لو سمحت يا ماما تاني، فاهمه؟ لو اكتشفوا اني فريسه هيصطادوني يا بابا. عشان كده اوعي تنسي الروج الاحمر، علامتك هتظهر النهارده. اول ما تظهر يا اسراء لازم تحوليها من اللون الازرق للون الاحمر. لازم محدش يكتشف ان احنا فريسه يا اسراء، فاهمه؟ يا بابا فاهمه خلاص، ما تقلقش. انا عارف اني بضغط عليكي، بس انت عارفه يا اسراء من 3000 سنه وعيلتنا كلها بتكذب على الناس وبتقول لهم ان احنا صيادين مع اننا فريسه. سمعت القصه دي مليون مره. خلاص يا بابا فهمت، سلام. يا ترى انا هلحق اغير العلامه؟ صرصوره. مريم، انت مش متحمسه ليه يا اسراء؟ ده احنا حتى علامتنا هتظهر النهارده. عشان خايفه يا مريم علامتنا ما تطلعش زي بعض، واحنا اعز اصحاب من واحنا صغيرين. يا بنتي مش انت عيلتك كلها صيادين؟ ايوه طبعا. وانا كمان عيلتي صيادين، يبقى اكيد احنا الاتنين هنطلع صيادين زيهم. شباب علامتكم هتظهر خلال دقيقه، يا ريت اللي هيطلع فريسه يهرب من المدرسه على طول اول ما علامته تظهر، اما الصيادين طبعا هيفضلوا في المدرسه. 3 2 1. انا ازاي صياده؟ ازاي طلعت صياده؟ اسراء انا طلعت صياده، وانتي؟ انا كمان. الحمد لله بجد اني طلعت صياده زي عيلتي. يا لهوي يا بنتي، تخيلي لو طلعتي فريسه كانت عيلتك اصطادتك. يلا بقى سلام. استني يا بنتي، هو انت رايحه فين دلوقتي؟ رايحه اصطاد. انت لحقتي؟ ايوه، ههرب من المدرسه واروح اصطاد مع عيلتي لاول مره. هو هيحصل ايه يا مريم لو جه وقت الصيد وانا ما اصطادتش؟ هيحصل حاجات بشعه، ممكن تموتي صياد تاني بدل ما تصطادي فريسه. يا لهوي. هو انتي اهلك ما حكولكيش؟ لا طبعا حكولي، بس انا شكلي نسيت. حبيبتي طمنيني، لحقتي تغيري العلامه؟ اللي حصل بصراحه يا بابا حد شافك وانتي بتغيريها؟ لا محدش شافني. الحمد لله. حبيبتي ما تنسيش النهارده العيله كلها هتتجمع عشان نحتفل ان علامتك ظهرت لك. انا كان لازم اقول له ان انا صياده ومش فريسه. وقت الصيد. مريم، هو انا ينفع اجي اصطاد معاكم؟ ايوه طبعا، يلا تعالي احنا في الغابه. مريم، ما ينفعش تخبي عليا اكتر من كده. هو انتي ليه ما بتصطاديش مع عيلتك يا اسراء؟ هو انا ما حكيتلكيش؟ اصل بابا وماما مسافرين. ايه ده بجد؟ ايوه يا بنتي، دول في رحله صيد في كوالالمبور، هيقعدوا هناك اسبوع. حلوة قوي، انا مبسوطه جدا انك هتصطادي معانا النهارده. عينك على الهدف. الفريسه اللي على اليمين ده صياد يا اسراء مش فريسه. نشني كويس يا انسه. انا اسفه، انا اتسليت قوي النهارده يا عمو. ينفع نروح نصطاد تاني؟ اهدي يا ست الصياده، دلوقتي مش وقت الصيد، بس تقدري تيجي معانا لما نصطاد تاني. لطيفه قوي صاحبتك يا مريم. شكرا قوي يا عمو. انا حاسه ان انا ناسي حاجه. يا لهوي، العشاء اللي بابا قال لي عليه. انا لازم اروح حالا احسن بابا يكتشف ان انا صياده. اسراء استني، انا لسه شايفه مامتك في السوبر ماركت من شويه. يعني اهلك مش مسافرين زي ما انتي قلتي. انتي ليه بتكدبي عليا؟ عشان انا متخانقه معاهم. ايه ده بجد؟ انا اسفه يا اسراء. الموضوع مش مهم يا مريم، اهم حاجه اوعي تقولي لاي حد. اسراء انت ازاي تفوتي اول عشاء ليكي معانا من بعد ما علامه الفريسه ظهرت لك؟ خلاص يا بابا مش مشكله يعني. لا طبعا مشكله، انت كمان خرجتي من غير ما تستأذني. ده احنا حتى كنا عاملين لك الاكل اللي انت بتحبيه. خلاص يا بابا قلت لك انا اسفه. ماشي، يلا بقى روحي اغسلي وشك عشان عايزين نشوف علامتك الزرقاء. لا ما انا ما ينفعش اغسل العلامه. ازاي يعني؟ عشان انا صياده. لا مستحيل. عشان كده ما جيتش العشاء. انا بصراحه كنت بصطاد. الحقي يا ساميه بنتك. تلحق ايه؟ مش انت وكل العيله دي نفسكم تبقوا صيادين؟
انتوا المفروض تفرحوا بيا، انا اللي هخلي كل العيله دي صيادين. احنا مش عايزين نبقى صيادين، احنا بندعي ان احنا صيادين عشان محدش يصطادنا. الصيادين دول ناس وحشه يا اسراء، انا فكرتك فاهمه كده كويس. لا مش فاهماه. انت من النهارده مش بنتي، اطلعي من بيتي دلوقتي حالا. انتوا لو طردتوني من البيت الجيران كلها هتاخد بالها وهيسألوكوا انتوا عملتوا فيا كده ليه. صح يا احمد، لو طردناها ممكن نتفضح والناس كلها تعرف اننا فريسة مش صيادين. ايوه اسراء، مريم انت ايه اللي جابك؟ وقت الصيد ابتدى تاني يا اسراء، تحبي تيجي معانا؟ ايوه طبعا، استنيني 5 دقايق وجايه. عم وطنط تحبوا تيجوا تصطادوا معانا؟ لا شكرا يا حبيبتي، ان شاء الله المره الجايه. مش غريبة يا اسراء، انا عمري ما شفت اهلك بيصطادوا، دول كأنهم مشغولين يا مريم. لا، اهلك فريسة، وسعي كده. مريم استني، انت ما ينفعش تخشي البيت كده من غير استئذان. ردوا عليا، انتوا فريسة صح؟ اسراء انت قلت لها ايه؟ ما قلتلهاش حاجه. انا فهمت دلوقتي انتوا مش بتصطادوا ليه. اسراء انت كويسه في ايه؟ انا عايزه اصطاد. ابعد عنها يا احمد، دي ممكن تشوفك فريسة فتصطادك. الصوت بيضايقني. اسكتي يا ساميه خالص. اسراء اهدي يا حبيبتي، احنا هنعملك اللي انت عايزاه. ايه ده؟ ايه اللي انت بتعمليه ده يا اسراء؟ سيبيه من ايدك يا اسراء. يا لهوي يا لهوي. ايه اللي انت عملتيه ده؟ مريم مريم حبيبتي ردي عليا، انت اصطدتيها يا اسراء، اصطدتي صاحبتك. بس حماتنا مريم كانت ممكن تقول للناس كلها ان احنا فريسة. احمد اخلص من مريم، وانت يا اسراء تعالي معايا. انا ما كانش قصدي اذي حد، انا ما اعرفش انا عملت كده ازاي. ما تخافيش يا اسراء، انت عملتي الصح وحميتي عيلتنا، ما تقلقيش. يا ترى اهل مريم هيعملوا فيا ايه لما يعرفوا؟ مش هيعرفوا، انا وباباكي هنصلح كل حاجة. انا مش عايزه ابقى صياده تاني، يا ريتني طلعت فريسه زي اهلي. ماما الحقي، عرضوا عليا ان اغير علامتي واتحول من صياده لفريسه. لا يا اسراء، انت دلوقتي فريسه، انت اخترتي تغيري علامتك. غيري علامتك يا اسراء وارجعي صيادة تاني. ما بعرفش اعمل كده. حاولي جربي اي حاجة. حاضر. غير مسموح بالضغط هنا. تم الدخول الى السيستم، انت دلوقتي تقدري تختاري 3 اشخاص تحميهم طول حياتك. جدع يا اسراء، انت كده هتحمينا حتى بعد ما بقيتي فريسه. تحبي تختاري مين؟ اختار ماما. تقصدي الداده؟ لا لا ماما. قلتي ماما؟ ايوه يا سيستم يا غبي. عايزه تحمي الغبي؟ لا لا مش فاهمك. ماما. تمام يا اختي. يا اختي. باباكي دلوقتي محمي هو كمان. اختاري اخر شخص، يلا يا حبيبتي اختاري نفسك. اختار احمي مريم. انت ليه اخترتي مريم؟ ما تستطيعها خلاص. عشان لو في اي فرصه انها ترجع تاني. حبيبتي هي مستحيل ترجع تاني، وانت كده ممكن اي حد يصطادك. ما تخافش عليا. اسراء، مريم، هو ايه اللي حصل؟ انا مش فاكرة حاجة. اهم حاجه انك كويسه. استني، علامتك زرقاء، انت كده فريسة. ايوه. ما تقلقيش يا حبيبتي، انا هحميكي. اختيار اليوم، انا متفائله قوي النهارده. اكلم نفسي ايه بس؟ ما ينفعش اكلم الكراش. خلاص انا هكلم نفسي في الماضي عشان اهزقها انها ما كانتش بتذاكر. الله، بيتنا القديم. أجرت البسكليتة ويا أصحابي في دي الحتة. هتتصدم لو عرفت ان احنا لسه بنغني الاغنيه دي لحد دلوقتي. يا صرصوره، عامله ايه يا حبيبتي؟ انت مين يا بت؟ انا انت يا صرصوره. ازاي يعني انت هتشتغليني؟ اشتغلك؟ ما تتلمي يا بت. انا انت بعد 15 سنه من دلوقتي. طب انت بقيتي دكتورة؟ لا بصراحه ما جبتش مجموع طب. طب اتجوزتي؟ لا برضو الكراش مش راضي يبص في وشي. انت حياتك وحشة قوي. انا حياتي جميله على فكره، كل يوم بجيب اندومي وبتفرج على المسلسل اللي انا بحبه. هروح العب، طالما كده هطلع فاشلة. يلا يا صرصوره نلعب مع بعض. يلا يا آسر. ومين آسر ده كمان يا ست صرصوره؟ انت عندك زهايمر ولا ايه؟ ده اخونا آسر. اخونا ازاي؟ انا ما كانش عندي اخ. اخويا ازاي؟ انا ما عنديش اخ. استني ما تمشي. انا ليه قلت ان عندي اخ؟ انا ما عنديش الا اخت واحده اكبر مني، هاجر. ومين آسر ده كمان؟ انا ما اعرفش حد اسمه كده. هو ممكن يكون آسر ده كان صاحبي في المدرسه وانا قلت ان هو اخويا. انا لازم اروح اسال بابا. بابا حبيبي. ايه يا موكوسه، عملتي مصايب ايه تاني؟ اقول له ايه دلوقتي؟ بابا هو وانا صغيره كنت عبيطه؟ طول عمرك يا حبيبتي. لا يا بابا مش العبط ده، اقصد يعني كنت بتخيل حاجات. لا طبعا، هو انت ناقصه؟ امال مين آسر ده؟ انت جبتي الاسم ده منين يا اسراء؟ يعني ايه؟ احنا ما بنجيبش سيره الاسم ده في البيت هنا خالص، انت فاهمه؟ ليه يا بابا؟ عارفه لو امك سمعتك بتقولي كده هتعمل فيكي ايه؟ حبيبي انا ما رجعت، تنطقيش ولا كلمه قصادها. هاجر. مش هسلفك البلوزة بتاعتي لا انا مش جايه استلف هدوم. ولا هسلفك فلوس. هاجر انت فاكره آسر؟ انت ازاي تسأليني سؤال زي ده؟ اطلعي بره. انا رجعت بالزمن وكلمت نفسي وانا صغيره وشفت آسر، بس انا مش فاكره اي حاجه عنه. انت بجد مش فاكرة مين آسر؟ لا مش فاكره. آسر يبقى
آسر يبقى اخوكي التوأم. انت بتقولي ايه؟ انا عندي اخ توأم؟ كان عندك. اخويا حصل له ايه يا هاجر؟ بطلي تسألي اسئلة، انت هتتصدمي لو عرفتي اجابتها. احنا عيلتنا ما صدقت تنسى اللي حصل يا اسراء، حرام عليكي. تنسى ايه يا هاجر؟ تنسى مجموع الزبالة في الثانوية العامة يا بابا. بصراحة مجموعك كان اقل من درجة الحرارة في القطب الشمالي. يلا بقى عشان الغدا اخرة صبري. يلا بينا. انسي الموضوع ده خالص. اسراء اصحي. في ايه يا هاجر؟ الساعة 3 الفجر. اسراء انا ضميري مش هيريحني وانتي مش عارفة اي حاجة عن آسر. انتي هتحكي لي عنه بجد؟ ايوه، عشان آسر كان بيحبك قوي يا اسراء. طب هو فين دلوقتي؟ بجد مش عارفة. ازاي بابا وماما يسيبوا ابنهم كده؟ كانوا مضطرين، كانوا يا اما يخلصوا منك يا اما يخلصوا من آسر. ازاي يعني؟ لما كان عندكم 4 سنين السيستم طلع قرار ان كل اسرة لازم يكون عندها طفلين بس، فكان لازم يخلصوا من حد فيكم. طب هما ليه اختاروا يخلصوا من آسر؟ هما اضطروا يخلصوا من آسر، بس في الحقيقة هما كانوا عايزين يخلصوا منك انتي. بابا وماما كانوا عايزين يخلصوا منك انت. اهلي ما كانوش عايزيني للاسف. انا كنت موجوده وكانوا عايزين ابنهم التاني يكون ولد، فكان لازم يخلصوا منك انت. طب وايه اللي خلاهم يخلصوا من آسر؟ العيله اللي اتبنته كانوا عايزين ولد مش بنت. وانتوا ما حاولتوش تدوروا عليه؟ لا، قررنا ننسى ونكمل حياتنا. انا هدور عليه، مالكوش دعوه. اعمل ايه دلوقتي؟ انا سالت عليه في كل حته وبرضه مش لاقياه. ايوه صح، انا هروح اقابل نفسي المستقبليه واسالها عن آسر. اسراء حبيبتي، انتي عارفاني؟ ايوه طبعا، انتي انا. هو حياتنا عامله ازاي دلوقتي؟ حلوه قوي، بنحب شغلنا واتجوزنا راجل بنحبه جدا. بجد؟ يا صرصورة. ايوه. هو ده جوزك؟ لا، ده آسر. هو انتي لقيتي آسر؟ ايوه، بعد ما دورنا عليه كتير قوي انا وانتي لقيناه في يوم من الايام بيخبط علينا. ماشي، انا هستناه. يا صرصورة انا عملت الاندومي، يلا نتفرج على المسلسل. جايه يا آسر. سلام، هتوحشيني. ده اكيد آسر. بعد 3 سنين جواز قررت انا ويحيى نروح ديت زي اللي كنا بنروحه واحنا مخطوبين بالظبط. معروفه واحنا مخطوبين ما كانش فيه غير خروجه واحده بس، المول. لما كنا بنروح المول كنا بنعمل 3 حاجات: شوبينج، اكل، وسينما. خروجه كل المخطوبين حرفيا. وصلنا المول وبدات حرب الشوبينج، كل واحد فينا لازم يروح الحته بتاعته. يحيى يروح لاي حاجه فيها اسلاك والكترونيات، وانا طبعا رحت لاكتر مكان بحبه، سيفورا، وقعدت اعيش في العالم بتاعي براحتي. ده بيبقى شكلي هناك جماعه، بجد ببقى شبه الطفله اللي سابوها في محل العاب. واوحش حاجه لما بخرج من سيفورا انه ده بيبقى شكل ايدي، بجد ما بقاش اسراء لو ما جربتش كل الالوان على ايدي. نيجي بقى لفقرتنا المفضله، الاكل. اخترنا مطعم احنا الاتنين بنحبه، تشيز كيك فاكتوري. انا ويحيى واحنا مستنيين الاكل بنبقى في قمه السعاده. اول حاجه لازم تاكلوها في المطعم ده، وانا سمعت ان هو هيفتح قريب قوي في مصر، هو العيش والزبده. يا جماعه البريد بتاعهم خطير. الماكن تشيز بولز دي كانت اول مره اجربها وطلعت مش طبيعيه، بجد فظيعه. نروح بقى على الطبق الرئيسي. باين طبعا من منظرنا ان هو ما عجبناش خالص. كنا هنطلب كيك بس قلنا لا خلاص خليها المره الجايه عشان ما نتقلش قوي، ما احنا لسه هناكل فشار في السينما. ومفيش نهايه احلى لليوم ده من السينما، وخاصه لما يكون في فيلم حلو. جماعه الفيلم ده كان رعب، وانا مش عايزه اقول لكم انا قد ايه بترعب. انا هسيبكم بس تشوفوا شكلنا قبل الفيلم وده شكلنا بعد الفيلم. صحيح ان انا مش هنام 3 ايام من الرعب اللي انا شفته، بس الصراحه الفيلم كان يستاهل.